عمرك فكرت شلون صناع المحتوى يصورون نفسهم بالتليفون ويستخدمون الكاميرا الخلفية وبنفس الوقت يشوفون نفسهم من يصورون؟ الحل بهاي الشاشة من شركة شيمبول تخليك تشوف نفسك وانت تستخدم الكاميرا الخلفية من تصور. طريقة استخدامها جدا بسيطة، كل اللي تحتاجه هي انه تربطها بالواي فاي وتسوي mirroring من التليفون للشاشة، وراح تتحول الشاشة طبق الاصل للشيء اللي يطلع بالتليفون. يعني اي شيء تشغله بالتليفون راح يتحول للشاشة، اذا فتحت الكاميرا راح ينفتح بالشاشة، واذا تريد تربطها تقدر تربطها عن طريق ال magnet اللي موجود بيها، وطبعا ال magnet اللي بيها قوي جدا وما يوقع، وبإمكانك أن تربطها عن طريق البلوتوث حتى تحول ذني الأزرار لأزرار تحكم بالتليفون. يعني منها تفتح التسجيل وتسد التسجيل، وتقدر تحول الشاشة يمين يسار، وتشحن عن طريق منفذ ال USB-C، والشاشة تقدر تستخدمها بشحنة واحدة لمدة 3 ساعات ونص، يعني 3 ساعات و30 دقيقة على شحنة واحدة. وأهم شيء هذا حسابي بالإنستغرام، ولا تنسون المتابعة ونشر الفيديو. تحياتي.